في مدارس عموميه. انا اليوم كأم كندوي على الحرقة على المعلمين اللي كيقريو في المدرسة العمومية، هي باش كيتفرجوا بها الابناء ديالنا وتيقراو بها وتيوصلوا بها. انا كنشكرهم شكر كبير، واخا نبغي نوصلوا ما غيتوصلش لانهم كيديروا مجهود ومجهود كبير. اليوم الا هضروا على حقهم حنا خصنا نكونوا معاهم، ما نفوتوهمش، لان حنا ولادنا في المنزل ديالنا وكيعينونا، فما بالك هما اللي كيولي استاذ كيشوف شحال من فوج وفوج خاصو يشرح خاصو يقري، دير واحد المجهود. اليوم حنا معاكم وكنضامنوا معاكم كأمهات، خاصكم الحق ديالكم والحقوق ديالكم مهضومة، راكم قريتوا وناضلتوا وجاهدتوا، يعني خاص يتشاف لكم هادشي بعين الاعتبار. الا كان اليوم وزير شاد بلاصتو راه ما شادهاش بالقرايه اللي قريتو نتوما، راه قريتوها بالشفافيه وبالمصداقيه وبالزبونيه. حنا اليوم الا هضرنا راه كنهضروا على شي حاجة اللي حرقنا حنا وحرقكم نتوما اكثر ما حنا حرقنا حنا. حنا اليوم معاكم وغدا معاكم وفي اي وقت معاكم. حنا كاع تكون سنة بيضاء ما عندناش مشكل، لان نتوما اللي كتهمونا، نتوما هما ولادنا، نتوما هما اللي كتقريتوهم، وحنا الاولوية ليكم نتوما. تحية نضالية، تحية نضالية، تحية نضالية، وتحية. كلمة غنختم بها الله يجازيكم بخير. حنا اليوم ماشي خرجنا باش نتصوروا ولا باش نتفاهاو ولا باش نبانوا، حنا اليوم راه كنهضروا على حرقة ملي كيولي الولد ديالك كيمشي لدارو كيرجع بحال الولد، من بعد كيدخل عند الاستاذ ديالو كيدير معاه مجهود وكيقريه. اشنو فين حنا راه الضياع غاديين فيه؟ بركة الاسعار اللي هدمتنا وخرجت علينا، الدرويش ما عنده ما ياكل ما يشرب، نتوما التعليم على الاقل خليو لنا التعليم، حنا ما بغيناش ناكلوا خذوها نتوما، الحياة عيشوها نتوما، خليو لنا التعليم. راه حنا دايرين مشاريع اللي هما ولادنا، الابن ديالنا هو المشروع ديالنا، ما بغيناش حنا ناكلوا، حنا بغينا نصوموا، بغينا الطفل ديالنا يقرا. ولاد الشعب فينا هما وكاشا وراس الحومه، كنشكركم بزاف وكنتاسفوا بصح، كنتاسفوا لهاد البلاد اللي حنا فيها، بلد خيرات، ما خصنا الحمد لله حتى شي حاجة، لا في الثقافة ولا في الفلاحة. حنا راه عندنا ناس اللي واصلين، ما خصناش نتهمشوا، راه حنا خصنا نزيدوا قدام. ديروا لنا يد المساعدة الله يجازيكم بخير. الا كنتو كتسمعونا عطيونا حقنا في الكلمة. علاش ديما حنا قامعيننا؟ علاش كتقمعوا ولاد الشعب اللي هما في المستوى؟ راه بركة بركة، راه كفى كفى. خرجوا من بلايصكم وخليو الشباب يخدم، خليو الناس تقري، خليو الناس توصل. وكنشكركم بزاف، و surtout الاطار ديال التعليم حنا معاكم كأمهات كاملين هما حاضرين. يا أمة بلادي.